السلام عليكم. بون بور ليديتور اللي خدمنا به صباح في الفورماسيون، اوريكم كيفاه تيليشارجيو. جي سيتابي في جوجل سابلايم تكست 3، يخرجلكم اللين الاول، كليكيو عليه. اللي عنده ماك او اس تيليشارجي فيرسيون الاولى، لا كان ويندوز 32 بيت تيليشارجي، ولا 64 بيت هي الثانية. الثالثة تيليشارجيو بورتابل فيرسيون. بورتابل فيرسيون تمشي ديريكت سون انستالاسيون، يعني ديكومبريسيها تخدم بها ديريكت. لا كان عندك لينكس 64 بيت هاك تيليشارجي هادي، سينو تيليشارجي هادي. كوم انا عندي لينكس تيليشارجيت 64 بيت. كي ديكومبريسيو الفيشي في اي سيستم اكسبلوطاسيون، سواء ويندوز ولا لينكس ولا الماك، يخرج لكم دوسي كيما هيك سابلايم تكست 3. جيست ديكومبريسيو، تحوسوا على ليكون تاع سابلايم تكست، تربزو دو فوا، مشيوه. بون نعطيكم كيفاه مع الديماراج يجيكم كيما هيك. كي تحب تبدل اللونجاج اللي تخدم بيه، تحت وين تلقاو بلين تكست تخير اللونجاج اللي تخدم بيه. بار اكزومبل جافا، احنا ابري ندير اوبن فايل، نحل فيشي تاعي تا جافا. فوالا. كي نحب نزيد كولون واحد اخرى، هنا فيشي فيها بار اكزومبل الكود واحد اخر كيما درنا حنا صباح باسكال، تروح الفيو لاي اوت كولومز ديرهم تو، تخرج فوالا، تخرج واحد اخرى حل فيها الفيشي تاعي بسيام. فوالا. كي تحب تزومي كنترول بليس لابول تاع لاسيري برك تدري قدام، تحب ترجع لاريير هاك ترجع لاريير. فوالا. عندك تاني وشي دي زوبسيون. الفون تحبو سمولر ولا لارجر، كيف تقدر تبدل في الكالر، ما عجبتكش هادي تقدر دير البلو، تقدر دير هادي البلون، تقدر دير هادي البلون تاني. هي يستحسن ديما تروازيام، هادي البلو تبان خير. تقدر تدي هيكا. وشي الاخر تقدر بار اكزومبل حتى في شي كات كود مع بعضاهم، بون تقدر دير ربعة كات فيناتر. واش عندك دي اوبسيون اخرين؟ بار اكزومبل عندك دوسي كامل معمر بلي بروجي حاب تحلهم كل في الجنب، تروح ديريكت اوبن فولدر هيكا، دير اوبن. فوالا. روح فورماسيون جافا بار اكزومبل، ها يجيوك لي دوسي من هنا كامل على لاغوش. سهل ما فيه والو. الافونتاج تاعو يجيك الكود كيما نقولو مرقم منظم بلي كولار، حتى كي تقراه وتحب تصلحو يجيك ساهل خير. جيسبر ليكسبليكاسيون سهله. كاش ما فهمتوش خليو لي كيسيون تاعكم في كومونتير، وبربي ان شاء الله نريبونديو عليها. السلام عليكم.